السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من زمان ما مصورة، من زمان ما منزلة هيك شغلات. هذا ال vlog القصير بالمحطة، هذا القطار هنا، هاي المحطة مال الباصات. جاي انتظر الباص بعد 6 دقائق. SJ snabbtåg 545 mot Hässleholm, Lund, Malmö. Med avgångstid 19.58 inkommer strax till spår 1. SJ snabbtåg 545 mot Hässleholm, Lund, Malmö. Med avgångstid 19.58 inkommer strax till spår 1. الجو بارد السويد، جانا البرد من وقت، ولو هو هسه من شهر 12 والله من وقت، يعني طبيعي. والحمد لله والشكر. والله واحد حتى ما يعرف يحكي شي يقول. هاي اللقطة اللي أنا أحبها مال القطار.